السلام عليكم، مرحبا بكم والف مرحبا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنعمل معكم جولة في ايكيا وغنتقاسم معكم بعض الافكار وكذلك بعض التخفيضات اللي عملها في هاد اخر راس السنة. فالغرض من هاد الفيديوهات وهو تقريبكم من المنتجات اللي كتعمل ايكيا، وكذلك ممكن انكم من خلال الفيديوهات تستنبطوا بعض الافكار اللي تعملوها في المنازل ديالكم. فعلى بركة الله. كاين هاد الماطله هادي، هاد الشكل هو ديال هكا بالنسبة ل 90 fois 200 عامله 795، بالنسبة ل 140 fois 200 995، 160 fois 20 1295. ب1795 90 fois 200 كاين العرض، كذلك كاين في 140 fois 200 سنتيمتر عاملين 2795، بالنسبة ل 160 fois 200 عاملين 3295، وبالنسبة ل 180 fois 200 عاملين 3795. كاين التخفيض، الشكل ديالهم هو هذا، كتجيب هذا الشكل هذا، كاينين الرسولات، وهذا كاين هذا اللاواط هذا، هذا الشكل هذا كيف ما تشوفوا خلال الصورة تيجي بحال هكا. كنوجدو كذلك هذا العرض من فاكستراندا 90 fois 200 فهو 3495 2295، وبالنسبة les autres dimensions هو هذا الثمن. كتجيب هذا الشكل فيها double ressort بحال هنايا، كاين هادو عاد هادو هكا كتجي، هذا هو الشكل ديالها. اما بالنسبة لهادي فهي ماركة ديال فاليفاك، كيجيو فيها ressort واحد طالع كيف ما في الصورة. كاين هاد العرض ديال هاد البيرو هذا مع الكرسي كيف ما كتلاحظوا 3195 درهم. يعني بحال تيكونوميزيو 1295 درهم. مزيان. وكذلك بغيت نتقاسم معكم هاد الافكار اللي كيعملوا في les cadres، مجموعة ديال الصور كيكونوا من نفس ال thème، فالطريقه باش كينسقوا فكتجي رائعة سواء في الصالونات سواء في ال séjour، بحال مع هاد الصالون هذا كيف ما كتشاهدوا. اما بالنسبة لهاد la cuisine هادي هو ماشي cuisine بوحدها، mais espace فيه 23 متر، فهو مجهز بواحد الطريقة غزاله، خرجوا منه صالون en face ليه cuisine صغيرة وكذلك espace ل salle à manger كيف ما كتلاحظوا. احسن حاجة هو ان الانسان يستعمل اثاث بسيط وكل حاجة في البلاصة المناسبة لها. بالنسبة la cuisine انا غنتقاسمها معكم بالتفصيل. هي هذيك اللي كتشوفوا فهي جات بالبوردو لون غزال، فكاينين les placards فوق وعاد le plan travail تحت منه d'autres placards. فهاد البلاكار فيه deux niveaux، فكيبقى الاختيار ديالكم نتوما في la commande، كتعملوا اللي بغيتو. فهي جات على شكل زاوية قائمة بهذا الشكل هذا اللي كتشاهدوا. فحتى اللون عطى واحد الرونق غزال l'espace. فصراحة حاولوا اختاروا حتى الالوان كتلعب واحد الدور كبير، واخا يكون l'espace صغير فالالوان كتلعب دور كبير. فكيف ما كتشاهدوا هذا ال coin هذا الطريقة اللي حاولوا انهم يستغلوا، فهو راه تيبقى espace mort، هذاك l'espace اللي كيكون في ال coin. هاد la cuisine هادي كاملة الا بغيتوها فهي راها في العرض عامله 32000 درهم و333. كاينين حتى المجوره، هذا l'espace اللي كاين تحت من l'évier، فعاملين فيه مجر فيه كاع مستلزمات النظافة، les gants وما جاور ذلك، والمجر الاخر فعاملين فيه اعزكم الله les poubelles. كذلك عجبتني هاد ال tapis بزاف صراحة، هذا ديال البقر، فصراحة عجبني بزاف. وهذه دايرين ليها الثمن ديالها 1995. اما جدادات اللي هما باقين جدادات معلقات فراه عاملين ثمن كثر من هذا. اما بالنسبة لهاد la planche هذه اللي كنعملو فوق منها بزاف ديال الاشياء، فهي كتكون مهمة صراحة la cuisine ديالنا، واخا الثمن ديالها شوية طالع، عامله 259 درهم. فصراحة هي كتساعدنا، كنقطعوا فوق منها الخضرة، الا كانت شي حاجة سخونة كنزلوها عليها، فهي صراحة مهمة تكون عندنا في المنزل. هذه فكرة رائعة، كنلعبوا ب les cadres وب les photos في les chambres ديالنا بهذه الطريقة، عجبتني صراحة. كذلك كاين العرض في هذا النوع هذا ديال les tapis poil ras، عاملين 849 في عوض 1499. هذا الشكل هذا بالضبط، فهو صراحة مزيان. كذلك عجبوني هاد الطريقة هذه اللي عملوا بهاد les miroirs هادو، اللي الوحدة فيهم عامله 119 درهم، فالشكل زوين. كذلك هاد النوع ديال les cadres، الطريقة كيفاش توظفوا وكيفاش تستعملوا. فهنا كنكون سالينا الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم، نال الاستحسان ديالكم، فما تبخلوش علينا بالاراء ديالكم في التعاليق، like، partage، واللي ما تابوناش معنا يتابونا. مع السلامة.